السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب دايما تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده مقدمه سلسله عظماء امه الاسلام. السلسله ديت ان شاء الله هيبقى فيها شخصيات تاريخيه اسلاميه اثرت في التاريخ، خصوصا على الامه الاسلاميه وعامه على العالم كله. وبما ان ديت مقدمه السلسله، فان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، واشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. ثم اما بعد، في البدايه كده حابب احذركم من غزاة التاريخ. غزاة التاريخ دول اللي بيحرفوا في التاريخ. ليه؟ عشان يخلونا اسرى للتاريخ اللي هم كاتبينه بايديهم. هتقولي ليه برضه بيحرفوا في التاريخ؟ عشان مثلا انت لما تيجي تعلم ولادك عشان تخليهم يقتدوا بشخصيات، بتفتح ايه؟ التاريخ. تعلمهم مثلا مثال حسن، تتكلمهم ايه؟ عن الرسول، عن الصحابه. ما الصحابه والرسول ايه؟ شخصيات تاريخيه، بس هم طبعا حاجات اعظم من كده بكتير طبعا، يعني ان شاء الله نبقى زيهم. فانت لما تفتح ما تلاقيش شخصيات عظيمه، صحابه مثلا مجهولين، ما تلاقيش شخصيات تاريخيه في فترات محدده، ما تلاقيش مثال وقدوه حسنه للجيل الطالع. فالجيل الطالع هيطلع ايه؟ ما فيش قدوه، فهيطلع جيل فاسد. فده اللي بيعمله غزاة التاريخ، بيحرفوا في التاريخ عشان يخلونا اسرى ليهم. وان شاء الله مش هنبقى اسرى زي ما ابائنا واجدادنا كانوا اسرى لغزاة التاريخ دول. ان شاء الله النهارده في السلسله ديت نكشف حقائق ان شاء الله تفيدكم وتخليكم تطلعوا بره نطاق غزاة التاريخ ان شاء الله، وتفهموا الدنيا بتعمق اكتر. السلسله ديت ان شاء الله هنبداها بكتاب ما من عظماء امه الاسلام غيروا مجرى التاريخ. وان شاء الله بعد ما الكتاب دوت يخلص هنضيف عليه شخصيات مختلفه عن الموجوده في الكتاب من كتب تانية بقى ان شاء الله. ويعني ان شاء الله نظبط لكم السلسله كده. سنه 1978 في كاتب امريكي اسمه بروفيسور مايكل هارت الف كتاب The 100 A Ranking of the Most Influential Persons in History، او الشخصيات المئة الاكثر تاثيرا في التاريخ. ودوت الكاتب ترتبهم على حسب مدى تاثيرهم في التاريخ من الاعلى للاقل. وفي الكتاب دوت للامانه العلميه برضو كان هو كتب الرسول صلى الله عليه وسلم، وكتب الصحابي الجليل عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وبقى رد فعل المسلمين بقى ايه؟ واو، كتاب ما موجود في اسم الرسول بتاعنا جاي من امريكا، عمر بن الخطاب رضي الله عنه. واو، ده كتاب جامد، ده المنصفين جدا ومش عارف ايه وكلام من ده بقى كتير. وللاسف يعني الامه الاسلاميه فيها ابطال لا حصر لهم، يعني انت اصلا ما تقدرش تعدهم اصلا من كترهم. ده غير الابطال المجهولين، مجهول في الارض معروف في السماء. غير الابطال دول اصلا هم اصلا ما يتعدوش خالص. فالمهم ده اكيد ناتج عن ايه؟ ناتج عن النقص المعرفي المخيف لتاريخنا. وده الناتج عن ايه؟ غزاة التاريخ يحرفوه ويبعدوه. وبرضه ناتج عن عدم بحث الناس ليخرجوا عشان يخرجوا بره نطاق غزاة التاريخ. ما هو انت عشان تعرف الحقيقه لازم تبحث وتتعب وتدور، الحقيقه مش هتجيلك كده على الطبطاب. وانا لما اجي اقول امه الاسلام هي اول حاجه تيجي في بالك ايه؟ سيدنا محمد واللي بعديه الصحابه بقى، ثم الدول بقى، الدوله الامويه، العباسيه، السلجوقيه، العثمانيه، الاخشيديه، الايوبيه، الفاطميه، المرابطين، الخلافه في الاندلس. هيجي لك كل ده، رغم ان مصطلح امه الاسلام اوسع واشمل من كده بكتير جدا. امه الاسلام ده معناه الدين الاسلامي اللي هو الموحد اللي ربنا نزله. ده بقى مش تبع لرسول واحد، ده من ايام سيدنا ادم وحتى قيام الساعه. كل الابطال اللي هيكونوا في الفتره ديت موحدين ومسلمين بالله، دول هيكونوا ابطال امه الاسلام، مش سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما بعده. مش دول، من اول سيدنا ادم وحتى قيام الساعه. وفي السلسله ديت ان شاء الله الابطال مش هيكونوا مترتبين حسب العظمه، لا، وكل بطل ليه قصته وليه مغزى من القصه، ونحكي قصته في زمنه. يعني مثلا ما ينفعش اسم مثلا زمن فرعون بزمن مثلا الدوله العثمانيه، ما ينفعش اسم مثلا زمن الدوله الايوبيه بزمن الدوله البيزنطيه، لا، كل واحد بطل ومن قصته ان شاء الله ناخد مغزى مختلف عشان نستفاد. لما اقول بطل ده مش معناه ان هو مقتصر مثلا على الرجال فئه معينه، لا، لما اقول بطل ده معناه راجل او ست فئه معينه، مثلا الائمه الاربعه مع بعض نفس الحكايه. لان احنا في السلسله دي ان شاء الله هنبدا بكتاب 100 من عظماء امه الاسلام غيروا مجرى التاريخ، الكتاب الرائع الصراحه للكاتب الاروع جاد الترباني. الصراحه كاتب رائع جدا، انصحكم تقراوا كتابه 100 من عظماء امه الاسلام. وسلسله 101 دي برضه سلسله تاريخيه بس بيحكيها عن طريق قصه. وبما ان احنا نبدا ان شاء الله بكتاب 100 من عظماء امه الاسلام غيروا مجرى التاريخ،
فنحب نديلكم مضمون ال 100 حلقه الجايين ان شاء الله. وان شاء الله هنحاول نبحث في تاريخ السيره النبويه وحكايات الصحابه وقصه دول الخلافه المتعاقبه وقصه الدول المستقله والصليبيين والتتار وقصه الاستخراب الاوروبي في اخر قرنين وقصه الفتنه وقصه الرده وقصه الفتوحات. وان شاء الله نحاول دراسه قصه الحضاره الاسلاميه، مميزاتها، انجازاتها، كيفيه بناء الامم، كيفيه انحدار الاندلس مثال على دوت، عشان احنا ان شاء الله ندرس الاندلس. هنحكي حكايه الاندلس قبل بعثه الرسول صلى الله عليه وسلم وعلاقه سكانها الاصليين من القوط الغربيين بالتوحيد المسيحي. ان شاء الله هنتابع قصه فتح الاندلس وقصه الامارات الاسلاميه هناك وقصه الخلافه الاسلاميه، ومنها نطلع على ملوك الطائف وبعد كده ناخد راحه عند قصه المرابطين ثم الموحدين. ان شاء الله هندرس سقوط الاندلس، اسبابه، وحال المسلمين الاندلسيين بعد سقوط. ان شاء الله نحكي قصه الانتفاضه الشعبيه الكبرى، ومنها نطلع في الاخير للاسف على محاكم التفتيش ونروح لاقبيتها السريه نحكي عن الات التعذيب. بعدها نبحر مع الاسطول الاسلامي العملاق وندرس معركه بروزة الخالده، اكبر معركه في تاريخ اكبر معركه بحريه في تاريخ الاسلام. نطلع حكايه البحريه الاسلاميه المجاهده ونحكي تاريخها واشهر معارك. نكمل ابحار بالاسطول الاسلامي العملاق للامريكتين عشان ندرس تاريخ المسلمين هناك وكيف اكتشفوها قبل كولومبوس. ان شاء الله هنتكلم عن حقائق تاريخيه ممكن تصدمك عن الهنود الحمر وعلاقتهم بالاسلام. ندرس برضو في امريكا الجنوبيه قصه الاحتلال الاسباني البرتغالي لتلك الارض. هنطلع على امريكا الشماليه عشان نحكي قصه تحرر المواطنين من اصول افريقيه وعلاقه الاسلام بالتحرر ده. العالم القديم عشان ندرس حكايه الخلافه العثمانيه بالتفصيل، نحكي اسباب قيامها، اسباب سقوطها، بعد ما ندرس تاريخها الذي استمر لمئات السنين. وهنحاول برضو نحكي عن قصة الصعود الإسلامي الجديد لتركيا، ونفصل إن شاء الله قصة الإسلام في الهند بعد ما ناخد لمحة كده عن تاريخهم الديني والاجتماعي. وندرس تاريخ الفرس منذ بداية الحضارة الفارسية الآرية وحتى الدولة الخمينية الحديثة. وهنحاول برضو نفهم سر حقد الصفويين على العرب. نكون أخدنا لمحة عن تاريخ الأمة العربية وهي أمة حاضنة للإسلام، نشأتها، قبائلها، نظامهم السياسي، الاجتماعي، الثقافي قبل ظهور البعثة المحمدية. وهندرس برضو مدى أهمية اللغة العربية للإسلام وليه الناس بتهاجمها في الآونة الأخيرة. وهنحكي برضو إن شاء الله قصص التحرر العربية من الاحتلال الأوروبي في القرنين الأخيرين. هنطلع على قصص أبطال التحرر في المغرب وتونس وليبيا والجزائر. وهندرس برضو تاريخ عمان وقصة تكون الإمبراطورية العمانية العظيمة. هنحكي برضو قصة السلاجقة الأتراك، ومنها نطلع على قصة الغزو الصليبي لأمة الإسلام ونشوف إزاي النصر بيتبنى ونشوف إزاي جيل صلاح الدين اتبنى. وان شاء الله نحكي قصص دعاء ابطال انطلقوا من العراق ومصر والكويت وجنوب افريقيا للعالم كله عشان ينشروا رسالة التوحيد. ونشرح لكم ان شاء الله بشكل متعمق عن حكاية الغزو التاريخي. ان شاء الله نقطة فردة من كل بستان في كل زمان ومكان عن التاريخ الاسلامي. ونتمنى ان السلسلة ديت ان شاء الله تساعدكم وعلكم ما تقعوش ضحية لنظرية الغزو التاريخي وتكونوا فاهمين تاريخكم وتعلموا لاولادكم عشان هم يعلموا اولادهم عشان يطلعوا ناس عظماء. وان شاء الله هنجاوب عن الاسئلة ديت، ايه هي بنود نظريه الغزو التاريخي، ومين العظيم الاول في امه سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام وليه استحق المكانه دي، وقصه الاخوين بربروسا وازاي انقذوا الاف الابرياء من محاكم التفتيش المرعبه، ومين هو الشخص الغامض اريوس وازاي غير التاريخ من بعده وليه الكنيسه حاولت تخفي تاريخ الراجل دوت عن المسيحيين، وازاي اسلم اعظم امبراطور في تاريخ الدوله البيزنطيه، وازاي قامت ممالك اسلاميه قبل بعثه محمد صلى الله عليه وسلم، وهي تفاصيل معركه القادسيه الخالده، ومن هو حكايه معركه الزلاقه الباسله، ومن هو قائد معركه الارك المصريه، ومين هم المرابطين وازاي اسسوا اكبر امبراطوريه في تاريخ افريقيا، ومين هو الداعيه المصري اللي سافر اليابان في رحله دعويه، ومين هو البطل الامازيغي اللي نشر الاسلام في 20 دوله افريقيه، ومين هو الداعيه العباسي اللي سافر في مغامره مثيره لشمال اوروبا. هي قصه محاكم التفتيش في الاندلس وازاي المسلمين انقذوا الاف الابرياء من محاكم التفتيش المرعبين، وازاي جم وازاي اختفوا وازاي عادوا من جديد، وبرضه ندرس العثمانيين ازاي جم وازاي اختفوا وازاي رجعوا من جديد، وايه اللي كتبه الخليفه هارون الرشيد على ظهر رساله نكفور، وايه اللي كتبه الملك المعتمد بن عباد على ظهر رساله الفونسو، ومين هو الامير الافريقي اللي فضل عبد في امريكا لعشرات السنين قبل ان يتم تحريره، ومين هو البطل الاسلامي اكس وازاي اتغيرت حكايته بعد زيارته لمكه، وهنعرف ايه هو دور المراه في الاسلام وازاي عظمات الامه الاسلاميه كانوا اسس بناء نهضتها، وليه خبوا عنا التاريخ الحقيقي لأمة الإسلام ومين المستفيد من ده. بيهاجموا تاريخ الأمة الإسلامية بكل شراسة في السنوات اللي فاتت، وعشان إن شاء الله نعرف مع بعض كل القصص ديت ونجاوب على كل الأسئلة اللي احنا قلناها ديت إن شاء الله انتظرونا في السلسلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.